تصدمت صدمة عمري نهار شفت السيد حاط راسو على ال volant ديال الطوموبيل ومعاه دري صغير كيبكي ربي اللي خلقه. انا شيفور ديال الرموك، كندير international، فرنسا المغرب وفرنسا اسبانيا. واحد النهار عيط ليا ال patron قال لي بانني خصني نمشي لواحد المدينة في اسبانيا اللي هي مالاغا. اتفقنا باش نخلي ليه الرموك تما وغيجي شي شيفور من المغرب يديه مع المغرب. الرموك اللي كنخدم فيه كلشي، البلاصة فيه كنرتاح، فيه الثلاجة، اي حاجة احتاجيت. وانا من الطبع ديالي كندي الماكلة معايا وكندي شي حاجة ديال الفلوس في جيبي الا بغيت نتقدى ولا نشري شي حاجة ولا ندور، هذوك فلوس à part على الخدمة ديالي. وانا غادي شاد الطريق وفي الدخلة ديال مدريد طاح عليا واحد العيا سبحان الله العظيم، مع انني مرتاح وناعس وما خاصني حتى شي خير، ولكن هذاك العيا منين نزل عليا بقيت عا كنتعجب. قلت باش ن éviter شي مشكل يوقع ليا في الطريق اجي ندخل لمحطه الاستراحة باش نرتاح، وفي نفس الوقت نشرب ليا شي قهوة باش نفيق واحد شوية. نزل غادي ننزل من الرموك حتى كتبان ليا واحد المرسيدس الطوارق ديالها ديال بلجيكا، وفيها واحد السيد حاط راسو على ال volant بواحد الطريقة اللي كثير الانتباه. ما نكذبش عليكم شدني الفضول، ولكن كملت طريقي. شوية كنسمع في صوت ديال الدري صغير كيبكي لداخل. وقفت قلت واش نمشي نسولو ياك ما يكون محتاج شي حاجة ولا نزيد. شفت حتى عييت وانا نرجع عنده. قلت لي خويا واش انت مغربي؟ قال لي اه. قلت لك ما وقع لك شي مشكل ولا شي حاجة؟ قال لي لا ما عندي حتى شي مشكل. شوية وانا نسمع الصوت ديال المراة ديالو جالسة اللور وشاده الوليد كيبكي بين يديها كتغوت عليه بالريفيه، وانا ما فهمت والو. هو ما جاوبهاش بقى ساكت شوية ويقول لي اه اخويا راه واقع لي واحد المشكل. قلت ليه اش كاين اخويا قول لي نقدر نعاونك. قال لي اش غادي نقول لك اخويا، راه دخلت لل station انا والمدام باش نرتاحوا، وفي الصباح منين نفيقوا ونديروا الغازوال ونشدوا الطريق المغرب، ولكن راه تصالوا بينا دوك الكفرة بالله وسرقونا، فرقوا عليا ديك البلاصة ديال الساروت وطلقوا علينا الغاز حتى ما عقلنا على حتى شي حاجة. منين فقنا لقينا ريوسنا غير ربي والرحمة، تكريسينا، ال sac ديال المدام فيه كلشي، تليفونات، الفلوس، les cartes، بقينا الله كريم وما عنديش حتى باش ندير الغازوال باش نكمل طريقي. قلت عرفتي اش غادي دير؟ نزلزل ان شاء الله يكون خير، اجي نشربوا واحد القهيوه وندير لك المازوت وسير الله يسهل عليك. هو قال لي لا لا خويا الا كنتي غدير فيها شي خير غير دير لي الغازوال وخليني نمشي. شوية المراة ديالو هنا بدات ثاني كتغوت عليه وانا ما فاهم والو. قنعاتو باش يدخل معايا للقهوة وفعلا دخلنا. هو خدا قهيوه وهي قلت لها شنو تشربي؟ قالت لي شوف اخويا انا ما بغيت حتى شي حاجة، الا غادي دير فيها شي خير خذ لي غير الحليب لولدي راه ما واكلش. قلت لها غادي ناخذ ليه الحليب غير ضروري تنتي تاخدي شي حاجة ما يمكنش. فعلا جلسنا وهضرنا شوية صدقنا مغدين في هذيك القهوة. خرجت على برا باش ندير ليه الغازوال ودرتو ليه ب la carte ديال الخدمة. قال لي الله يرحم لك الوالدين اخويا راه هادشي هاد ال plein هذا راه غادي يوصلني ان شاء الله حتى الخزيرات. قلت ليه ويلي لا لا ضروري نعطيك شي حاجة ما تعرف الوقت والزمان هذا، مرتك ولا الولد يحتاج شي حاجة بعدا تلقى عندك شي حاجة ديال الفلوس. فعلا جبت ديك 700 اورو اللي كتصلي وتودن عندي. هو ما بغاش قال لي والله ما نشد من عندك. قلت له والله تتشد مني منك حتى شدها. قال لي عرفتي اش غيجيك مليح وعطيني النمرة ديال التليفون ديالك باش ان شاء الله منين نرجع نصيفطها لك. انا بديت كنضحك قلت له اخويا ما تعطيني لا نمرتك ما نعطيك لا نمرتي، تلاقينا هي هذيك ما تلاقيناش سير الله يسهل عليك. وفعلا درت ليه الغازوال انا شديت الطريق وخليته تما. في الدخلة اللي غادي نشد فيها ال bateau حتى كنلقى واحد السيد كيدير ليا bye bye وكيشير ليا، عنده جوج بويز كبار حاطهم حداه. انا قلت كما السيد كيعرفني ولا شي حاجة وقفت السلام عليكم وعليكم السلام. قلت له خويا كاين شي ما نقضي وياك ما كاين باس. قال لي خويا ما كاين ما نخزن عليك، راه كنت جاية شاد الطريق انا والمدام ضربت انا وياها لاحت لي حوايجي وزادت وخلاتني وراه الطوموبيل في سميتها وانا دابا رانا حاصل وخاصني ضروري ننزل المغرب. قلت لي شوف اخويا عرفتي اش غادي تجيك مليح، انا راه غادي نوصلك معايا ماشي مشكل ولكن بشرط. قال لي ما هو خويا مرحبا. قلت لي قبل ما نركبوا في ال bateau ما تعرفني ما نعرفك، ومنين نطلعوا لل bateau نهضروا، ومنين ان شاء الله نفوتوا ثاني المسائل ديالنا القانونية نتلاقى معاك على برا ونهزك معايا ونمشي. وفعلا ركبتو معايا وشدينا الطريق. وشوفوا سبحان الله العظيم راكم عارفين ما عندي حتى شي ريال، داكشي اللي عندي عطيتو لداك السيد هو ومرته. فيما كنوقفوا كنقول ليه اجي نطيبوا شي حاجة ناكلوها نديبانيو بها، كيقول لي لا خويا علاش اجي ناكلو انا نخلص عليك وزيدوا ما عندناش الوقت وانت يكفي الخير اللي داير فيا ما فيها بس انا نساهم معاك وخلاص عليك. وفعلا في اي بلاصة وقفنا غناكلو فيها ولا نشربوا فيها شي حاجة هو اللي كيخلص. بقينا مكملين طريقنا حتى وصلنا للدخله ديال المحمدية. قال لي شوف اخويا بارك عليك غير هنا انا غنعيط للعائلة يجيو يديوني. نزل وبدا كينزل في بوالزو. منين سالا ويلوح ليا واحد الجوا قال لي هاكا شد. قلت ليه شنو هذا اخويا؟ قال لي راه فيها واحد البركة، انت درتي فيا خير ووصلتيني حتى لهنا وانا بغيت نتعاون معاك. راكم عارفين بقينا قلت ليه والله ما نشد، هو يقول لي شد وانا نقول ليه والله ما نشد. في الاخر سد عليا الباب وزاد. انا ما قلبتش هذاك الجوا، كملت طريقي فين كنت غادي. normalement انا كنت خصني نخلي الرموك في كازا. حتى عيط لي ال patron قال لي شوف غادي تطلع حتى لاكادير، غادي تشارجي الليمون وغادي تديه حتى لبلجيكا. قلت ليه ما كاين باس. شديت الطريق، وصلت للطريق مصور راسو، وانتم راكم عارفين الطواجن اللي كاينين تم. قلت اجي نزل نضرب ليا شي طاجين يكون معتبر ونشرب ليا شي قهوة ونرتاح ونكمل طريقي، بحكم انني راه عندي شي حاجة ديال الفلوس اللي خلى ليا داك السيد. كليت وساليت، قلت اجي نحل الجوا باش نخلص، حتى كنتصدم لقيت فيه 700 اورو قد قد. انا تشوكيت ودارت بيا الدنيا، قلت ويلي واش هادشي كاع صدفة؟ نعطي 700 اورو للسيد هو ومرتو يجيب لي ربي 700 اورو من عند واحد اخر. سبحان الله العظيم. خلصت ومشيت في حالاتي، رجعت بحالي لفرنسا. مشات ايام وجات سنين، دازت تقريبا شي 3 سنين وانا عايش حياتي عادي وطبيعي. كان داك الوقت رمضان، حتى كيعيط ليا ال patron وكيصدمني، قال لي شوف راه محتاجك ضروري تخدم ليا واحد الخدمة، غادي تهز ليا رموك وغتديه ليا لهولندا، راه الشيفور اللي كنت معول عليه راه مريض وما عندي حتى شي حل من غيرك. انا طلع ليا الدم وقلت لي انا متفق معكم من النهار الاول انني رمضان ما كنبغيش نخدم فيه، حيت كنبغي ندوزو ونعقل عليه وعز عليا الفطور ويكون داكشي متول. ال patron قال لي انا راه عارف، ولكن راه ما عنديش شي حل من غيرك، راه كنت انا قريب انا ندي حتى لتما، ولكن راه انت هو الوحيد اللي غتفك ليا هذا المشكل. خرجت من الدار مع 12 ديال النهار وانا طالع ليا الدم، ربي اللي مطالع بيا معصب شوية. قلت ما كاين باس، اصلا ما غاديش نبات، غنقضي الغرض ونرجع في حالي. وصلت لتما غادي نحط الرموك وانا نتصدم ان السلعة اللي غادي نجيب معايا ما غتوجد حتى للغد ليه. زدت تعصبت اكثر واكثر، قلت ما عرفتش غيجيكم مليح، غنخلي لكم اللور ديال الرموك تكلفوا به نتوما وشارجيو، وانا غادي نمشي نشوف اش غادي ندير. هزيت الراس ديال الرموك لقدامي ومشيت لواحد المكازه باش نشوف باش غادي ندير في الفطور. دخلت المكازه وانا كنقر، وانا مالي على حالتي، وانا ما عندي سعد، وانا اش غادي ندير، وانا ما عندي ما يدار، المهم غنقضي باش اللي عطا الله. حتى وقفت عليا واحد السيدة قالت لي مالك ولدي اش كاين ياك ما كاين باس؟ قلت لها الحاجة انا عاد حنسات في الفطور وما عرفتش اش غادي ندير. قالت لي علاش انت ماشي ولد هنا؟ قلت لها لا انا راه جاتني على الخدمة. قالت لي علاش وليدي انت فاش خدام؟ قلت لها الحاجة شي داك الكاميو اللي على برا راه ديالي. قالت لي شوف وليدي انت تسناني هنا واحد نص ساعة تقريبا وانا غنرجع عندك ويكون خير. فعلا خلاتني ديك نص ساعة السيدة الغبير الظاهر. ما نكذبش عليكم انا بديت كنفكر وقلت هذيك ما تساوى معاها الحال ودارت لها في الخو ولا خافت مني، اجي نعطي اتساع للمراة ونقضي حاجة وصافي باش ما عطا الله. خديت داكشي اللي قسم الله وغادي خارج من المكازه، حتى كتبان لي المراة جاية هي وراجلها. قالت لي راه هو هذا. قال لي شوف وليدي انت راك اليوم معروض عندنا للفطور بما انك عابر سبيل، مرحبا بك. قلت لي بارك الله فيك. هما زادوا قدامي بالطوموبيل وانا تابعهم بالكاميو. وصلنا للدار، ما نكذبش عليكم الطابله عامرة من القنت حتى القنت، جميع الشهيوات اللي كتخيلوا في بالكم كيتحطوا في رمضان كانوا موجدين دوك الناس. نضنا باش نصليو ورجعنا باش نفطروا، وهنا الحاج قال لي شوف وليدي غير فطر انت، انا راه كنتسنى في شي ناس غادي يجيو. قلت لي لا لا الحاج انا نتسنى معاك ما عنديش مشكل. يلاه كنهضر انا وياه بحال هكا فطر لا ما تفطر، وهما يدقوا دوك الديار، حتى كنشوف راجل هو ومرتو جايين داخلين، وتصدمت صدمة عمري وحتى هما تصدموا. لقيتو داك الراجل هو ومرتو ولدهم الصغير اللي كانوا طايحين en panne في المحطة ديال الاستراحة. هو غير شافني مسكين وبدا كيقول لباه هو هذا راه هو هذا. با كيقول لي كيفاش هو هذا؟ تشرح لي شنو واقع. قال لي هذا هو السيد اللي فاش كنا طايحين en panne عتقنا. هنا باه مسكين بدا كيبوس فيا ويعنق فيا وكنقول لها الحاج انا راه درت غير الواجب اللي خصني ندير. قلت لي العجيب في الامر هو ان داك النهار ما كنتش عيان وناعس ومرتاح، وكيفاش طاح عليا داك العيا سبحان الله العظيم باش دخلت لديك البلاصة. ويقول لي با هنا راه حيت مرت ولدي كانت كتبكي وكتطلب الله انه يجيب لهم شي واحد اللي يعاونهم، حيت فعلا ما كانش عندهم الحل، والحمد لله انك كنتي انت هو السبب، والله يجازيك بخير ولدي. من هذاك النهار وليت معاهم في حل العائلة، كيجيو عندي وكنمشي عندهم وكنسولوا في بعضياتنا، وهذاك الخير الصغيور اللي درت رجع ليا شي 700,000 مرة بال double. ومن هنا كنقول لكم ما كيتسد باب حتى كيتحلوا بيبان، وان لبعد العسر يسرا. ربي بعض المرات كيسخر لنا طريقنا شي ناس اللي ما كنكونوا ما حانين ما ضانين بهم، وتقدر تكون بيناتنا معرفة ومن بعد تقلب صداقه وتكون ما كاينش في حالها. دير الخير تلقاه، وانا لقيته ديك الساعة ما تعطلتش.